بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على مولانا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشوفوا كيفاش نصايبوا هاد لابيا سي دي. دونك كنتي انفوغرافيست، كنتي ان ديبيتون او نيفو دو لانفوغرافي، كنتي شي كدير خدمة واحدة أخرى، دونك اليوم ما كيهمش، ليسونسيال هو انك بغيتي تتعلم إليستراتور. اليوم غادي نوريك ان شاء الله الرحمن الرحيم كيفاش تصايب نابيا سي دي واخا تكون ما كتعرفش إليستراتور. غادي نرجع النهار ان شاء الله واحد النهار وغادي نصايب دي فيديو بوغ الناس اللي ما كيعرفوش إليستراتور، وغادي نكمل في لابرونتيساج ديال إليستراتور. راني ديجا هضرت على لا بليم وكيفاش تيوتيليزي لا بليم على الانترفاس، ولكن ان شاء الله غادي نكمل. حبست ما كملتش في بوغ لي ديبيتون لان كاين دي دوموند ديال الناس عزاز عليا طلبوا مني نصايب لابيا سي دي ونصايب بوشيت سي دي. دونك الفيديو بروشين ان شاء الله غتكون على البوشيت سي دي، دونك غادي ندير لهم هما داكشي اللي طلبوا مني، ومن بعد غادي نرجعوا للنهار ان شاء الله الرحمن الرحيم. دونك الا كنتي ابوني، دونك جو تو دوموند و ستانفيت كليكي سور لايك، ولا كان دي كومونتير دونك تخليهم لي لتحت، ولا كانوا دي كيستيون. كنتي ما ابونيش ما غاديش نقول لك كليكي ولا ابوني، غنقول لك تفرج في الفيديو. الى عجبك الفيديو دونك غادي ندوموندي منك هاد المومون لا تابونا وتكليكي على اللايك وتكليكي على لاكلوش باش يوصلك كل جديد. عندك دي كيسيون طرحهم، ما غاديش نبخل عليك بلا ريبونس ان شاء الله الرحمن الرحيم. دونك هنا هذا هو لابيا سي دي اللي غادي نديرو ان شاء الله الرحمن الرحيم. تصاور، غادي تمشي لجوجل، غادي طابي فيتنس سبور، ولا غطابي الدومين اللي انت كتخدم عليه وغادي يطلعوا لك التصاور. وكيفاش تشرشي على التصاور راني ديجا هضرت عليه في واحد لا فيديو بريسيدون، دونك ما عليك غير تمشي لاشين ديالي، تكليكيو على اللوغو د لاشين، غادي يطلعوا لك كاع لي فيديو اللي كاينين. كنتي كتهضر بالعربيه دونك راه غادي تلقى سير البلاي ليست، كليكي على البلاي ليست راه تلقاهم بالعربيه. كنتي كتهضر فرونسي ولا بغيتي فيديو فرونسي دونك غتمشي لا زون اللي كاينين بالفرونسي، وغتلقى كيفاش تشرشي لي فيزيوال في انترنت. باغ كونطخ لو لوغو غادي نامبورطيوه وغادي نجيبوه. علاش؟ لان بغيت نوريكم واحد لاستيس كيفاش تشونجي واحد الفيزيوال ديالك، واحد ليماج اللي كانت بيت ماب وبغيتي تردها فيكتوريال. يعني بعض المرات كيصيفطك شي كليان شي لوغو اللي كيكون بيت ماب وما عندوش غيره، وكيفاش تردو فيكتوريال قبل ما نديسيدي انني نعاودو، حيت الا ما صدقاتش غتبزز منك ولا غتضطر انك تكون مضطر انك تعاود له لوغو. دونك لو لوغو اون فال شيرشي، دونك غادي تمشي للنافيغاتور ديالك. راه ديجا انا صايبتها، غادي نعاود معكم. دونك غادي دير لوغو، طابي لوغو فيتنس اونتري، غتمشي للايماج، غتكليكي على ايماج، غادي يطلعوا لك لي لوغو ديالك. غتكليكي على هاد اللوغو، راه كاينين بزاف، انا جي شوازي سولوي لا، بوطون دروا اونغيستري سو، وغاتونغيستري في لومبلاسمون اللي بغيتي، في البيرو، في كريي دوسي وحطو. المهم ماشي مشكل، هو راه ديجا عندي هنايا. دونك انولي وفيت اونغيستري. تقدر تشونجي ليه هنا لو نون ديالو، تقدر دير هنا لوغو فيتنس، لوغو كاين واحد اي زايده ماشي مشكل، لوغو فيتنس، ودير اونتري اونغيستري. فوالا جو ريدوي. ابخي جو في امبورتي مي فيزيوال. دونك باش نجيب التصاور ديالي لهاد الفيشي هادي عندي بزاف ديال لي زوبسيون. عندي الاولاني ندير فيشي امبورتي، وهنا غنبدا نامبورتيهم واحد بواحد، ولا غادي نمشي ندير فيشي اوفغيغ، وهنا عاوتاني غادي نبدا نحلهم، نقدر نحلهم كاملين، غير هو غيحلهم لي في فونيترات متعدده. ولا غادي نمشي نقلب على الدوسي اللي عندي فيه لي فيزيوال، ها هو نون افيشي، نسيليكسيوني لونسومبل ونكليكي ونجليسيهم هنايا في قلب الفيشي ديالي. من قبل نسيت معكم واحد الحاجه ما درتهاش، حنا نديروها دابا، ونصغر كلشي. تسمحوا لي نسيت واحد الحاجه اللي هي لا كرياسيون فيشي ما درناهاش، بون ديزولي مي اون فال فير تو سويت. دونك السي دي نورمالمون شحال لي ميزور ديالو، شحال الديامتر ديالو، القطر ديالو شحال هو 12 سنتيمتر. دونك انا غادي نكريي واحد الفيشي بهذا لوتي هذا فيه 12 سنتيمتر. دونك غنكري فيشي ديالي، فيشي نوفو. هاد الفيشي ما تيهمش شحال غتكون فيه، A4 A3 اللي بغات تكون. المهم هذاك السي دي انا فاش غنبغي نامبريمي راه غيتعاود يدار ليه المونتاج. دونك هنا غادي نمشي بلون دو طرافاي، غادي ندير واحد هنا. جو فوز انفيت هنا، هادي راه فاكولتاتيف هاد لو نو هنايا، الا كتبتيه هنا طابيتي لو نو هو اللي غيتبروبوز عليك الوقيته اللي غدير اونغيستخوم.
دونك انا غدير ابياج سي دي، وكنصحك تزيد لو نون ديال لو كليون ديالك الا كنتي غتصيبو الكليون. الا كنتي غتصيبو لراسك او لا لشي طرافاي بريسي، دونك غدير تزيد السميه ديال ديك لو طرافاي بريسي، ولا بغيتي تزيد حتى لا دات تزيدها. علاش؟ لقيتي اللي غدير ريسيرش مثلا دير غير ابياج سي دي وغيطلعوا لك بزاف ديال لي بروبوزيسيون الا كنتي مكري بزاف ولا شي واحد اخر حتى هو مكري معاك، وغادي يبانوا لك لي بروبوزيسيون وغتعرف ديالك فين هو. دونك ابياج سي دي وغدير لو نون دو فوتر كليون. نو نو ماشي نو سي نون ام نون دو كليون. تري بيان. وانا غادي دير 13 سنتيمتر، وتاكد هنا بان عندك بالسنتيمتر. الا ما كانتش بالسنتيمتر هي 13 سنتيمتر هادشي غتولي 1.3 سنتيمتر، غتولي غلط في الحسابات ديالك. دونك غدير بالسنتيمتر، الا ما كانتش وكانت عندك بالمليمتر دير 130 مليمتر سيتو، وغديرها فيها بجوج في لي دو كاز. علاش بغينا صار فيشي بارفي حيت غادي نشيرشيو سيركل بارفي باردون، وندير اوكي. ها هو الفيشي ديالنا، الفيشي ديالنا راه هو هذا، انا سديتو هو هذا. هذا كيفاش كرييتو انا، كيفاش زدت الثاني. كان عندي غير واحد، ها هو انا سبريميتو، كان عندي واحد كليكيت لانه هو هذا الموديل اللي غنتبازاو عليه. جي كليكي على هذا البلان دو طرافاي ومشيت لابار دوبسيون وكليكيت على هذا ليكون ديال الكالك، ها هي، وغيعطيني نفس لاطاي ديال الفيشي ديالي. تري بيان. دونك لا عندكم نفس الفيشي، عندنا لي زيماج. دونك غادي ندير سباتسيون باش نشوف شنو كاين. لي زيماج ديالي ما نشوفش بزاف. ها هما، ها لو لوغو ديالي. تري بيان. ها هو ها هو. دونك هاد اللوغو راه ديجا كاين. هاد التصويره ما عندي ما ندير بها، هاد التصويره اوسي ما عندي ما ندير بها. وغادي نخلي غير هادو ديال حيت فيت ناس بغينا نهضروا غير على النساء، نساء مواتنا، نساء خوتنا، نساء عماماتنا، خوالاتنا، نساء بناتنا، نساء الزوجات ديالنا. الله يخليكم احترموا النساء، احترموهم احترموهم. دونك غادي نمشي غنصغر واحد شويه وغنبدا. لا بروميير دي شوز هو غنكري السيركل ديالي. دونك غادي تمشي تاخد هنا السيركل، وواحد النقطه سواء كنتي عندك مع إليستراتور سيتادير كتعرف تخدم في إليستراتور ولا ما كتعرفش تخدم فيه، ما تخافش ما تكيتيش، بقى حيت غادي نوريه لك ايطاب باغ ايطاب. غنمشي معاك بشويه كما قلت لكم، راه غادي نرجع للور وغادي نعاود ندير دي فيديو بوغ لي نوفيس. المهم دابا ما تخافش، غير جلس وتبع معايا. دونك غادي تاخد هنايا السيركل. السيركل ما باينش عندك واقيلا. دونك هنا السيركل راه كاين مع اوتي ريكتونغل. دونك كتكليكي تبقى بارك حتى تخرج هاد الفينيتر هادي، وغنمشي لإليبس وغنكليكي فيها. ابخي غادي نجي للوسط، ما غنجليسي ما والو، غنكليكي ان سامبل كليك حتى تخرجي هاد الفينيتر. وعندك الشيناج هنايا غيكون مهرس، الا كان مهرس كليكي فيه. علاش؟ باش لا فالور اللي ندخلها هنا اوتوماتيكمون غتشونجي هنا. الا كان مهرس لا فالور اللي دخلتها هنا ما غتدخلش هنا، وغنضطر نطابي داك لا فالور دو فوا. دونك غنكليكي هادي نشينيها ونكليكي هنايا، قلنا 12 سنتيمتر هي لاطاي ديال السادي ديالكم. هاي شتي كتبتها هنا، طبات هنا وندير اوكي. هنا غيعطيني كولور. دوك بو امبورط لا كولور، الا كانت لا كولور عجبتني هذيك ما كانتش نقدر نشونجيها. الا جا عندك البيض شونجي البيض، ما تخليهش بيض حتى هاد لا كولور ما كتهمش، غنشونجيها من بعد. ابخي كسوسوا هاد الفيشي ديالك، هاد ليماج ديالك سونطري في لاباج ولا ما سونطريش ما كتهمش، حيت من بعد كما قلت لكم ملي غتمشي تبغي تطبع راه غادي يدار المونتاج. حتى الا كنتي بغيتي تطبع عندك راه غدير مونتاج. ما يمكنش تطبع هادي في ورقه A4. غادي نكري منها جوج، غادي نصايب فيشي A4 وغنطبع منها جوج. دونك شي نهار ان شاء الله الرحمن الرحيم نوريكم كيفاش ديروا المونتاج. بون انا كريت السيركل الاولاني. السيركل الثاني دونك غادي ناخذ لو ميم سيركل وغنكليكي ان سامبل كليك. لو ترو ديال السيركل 1.5 سنتيمتر. دونك غنجي لهنايا وغندير 1.5 وتاكد بان راه عندك بالسنتيمتر، سينو غدير 15 ملم. اوكي هيا وغنشونجي ليها لا كولور. دونك هو نعطيها نوار ونجي لهنايا ونقص الكريا باش نسونطريهم بجوج. دونك غنسيليكسيوني لونسومبل وغنمشي لباليت الينيومون غنسونطريهم كلير. باليت الينيومون دونك كليكي على سونطري اوريزونتالمون اي سونطري فيرتيكالمون. سينو كاين واحد الميثود واحده اخرى. دونك غنسيبريمي، غنسيليكسيوني لو ميم سيركل وغندير ايديسيون كوبي ايديسيون كولي دوفون. هنا راه ولاو عندي جوج ديال لي سيركل. انا غنشونجي ليه لا كولور، غادي نعطيه الكري. دونك نحيد هذا كلشي غردو 00 ونجي للكري. راه كاينين جوج ديال لي سيركل. هانتوما ما ديروا والو،
دونك ليليمون ديجا سيليكسيوني، راه باقي مسيليكسيوني عندك السيركل. غتمشي تعيط على الفونيتر ولا تي فا ابلي لا فونيتر لا باليت باردون ترانسفورماسيون. دونك باش تعيط عليها غتمشي للفونيتر وغدير هنايا الينيومون، هاي راه ترانسفورماسيون هي كاينه لتحت هاي ماجيسكيل اف 8. سينو غير كليكي على الينيومون. الينيومون كيجيو معاها ترانسفورماسيون والباد فايندر. الا كنتي باقي ما شفتيش لي فيديو ديال الترانسفور ديال الباد فايندر والالينيومون، هنا كنعرض عليك تمشي تشوفهم، ولا جتانفيت لي ليفو سير شوفهم راه مزيانين راه غيفيدوك. دابا انا بغيت ترانسفورماسيون، دونك ليليمون هو سيليكسيوني. الا ما كانش مسيليكسيوني انا كليكيت على برا عاود سيليكسيوني، غير كليكي فيها ان سامبل كليك. وهنا غتجي لهاد لا باز هادي لهاد لا زون هادي، خص هاد البوان دو ريفيرونس ها هو كري، يقدر يكون عندك هنا، يقدر يكون هنا، يقدر يكون هنا. بغيت تكليكي في الوسط هنا باش يولي اي شونجمون درتيه غيدار من الوسط. وهنايا تكون عندك هاد الشين هذا ما مكاسياش ما مهرساش، تكون مجموعه. علاش؟ سينو غضطر كل فالور دخلتيها انا غتدخلها في البلاصه الاخرى. دونك لو ترو ديال السيركل هو 1.5 سنتيمتر. دونك غنجيو غنطابي 1.5 وهو غيتشونجا فيهم بجوج. غنكليكي على برا هو تشونجا وهو السونطرا. علاش السونطرا؟ حيت عندي هنا البوان دو ريفيرونس في السونتر. كول كول. ابخي كنتمنى ما كنزربش. الا كنت كنزرب انا 3 فوا جو ولدي الله يخليكم قولوها لي في لي كومونتير. دونك ابخي غادي نسيليكسيوني السيركل الكبير وغادي نمشي وغندير ايديسيون كوبيي، ايديسيون كولي دوفون، وغنشونجي ليه لا كولور. نعطي اي كولور ما كتهمش لا كولور. علاش؟ بغيت ندير هاد لا فورم هادي. دونك هاد لا فورم هاد ندير انا بلا بليم ولا شي حاجه اخرى. دونك غنديرها غير بواحد لا تكنيك ولا واحد لا سويس. دونك غادي نكري هاد السيركل هذا ها هو، ونمشي ناخذ لا بليم. هي واخا تكون ما كتيوتيليزيش لا بليم ماشي مشكل، ما تخافش، حيت ما غنديرش شي حاجه كومبليكي، ما غنديرش شي حاجه صعيبه. دونك غتكليكي في لا بليم وغتمشي تقلب على هاد البوان ها هو راه كيبان ها كونترول وتوج سباس باش نزوم. دونك الا ما كنتيش عارف هاد القضيه ديال نزومي نكبر ونصغر، دونك جو تانفيت انك تحبس لا فيديو توقفها وسير شوف لا فيديو اللي كتهضر على الانترفاس ديال اليستراتور. سير شوفها لان فيها كنقول كيفاش تصغر وكيفاش تكبر. المهم واحد رابيل، دونك كونترول موان غتكليكي على كونترول تبقى بارك عليها وتكليكي على موان باش تصغر، وكونترول وتكليكي على بليس باش تكبر. ولا بغيتي لا ما غتكليكي على توج دي سباس وتبقى بارك عليها وتجليسي بلا سوغي. فوالا ها هو غير ان ابل رابيل باردون. دونك هنا غنمشي نكليكي هنا في هاد البوان هذا باش نسيبريمي داك البوان. دونك حتى يعطيني الموان وغنبريسي الت، غنبقى بارك على الت، غنبرك عليها الت، غنبقى بارك عليها وغنجي لهاد البوان هذا ونكليكي فيه. الا كليكيتي على برا ديالو غتخرجك هاد الفونيتر هادي كيقول لك راه خصك تكليكي فيه. دونك الت تبقى بارك عليها وتجي لهاد البوان هذا حتى تكليكي فيه. علاش كندير الت؟ غير باش كنشونجي لوتي اللي دابا هو بلي نشونجيه اوتي دو كونفيرسيون دو بوان. سيتادير كونفيرسيون دو بوان شنو كتعني كونفيرسيون دو بوان؟ يعني غيشونجي ليا لاسبي ديال البوان. الا ما كنتيش عارف عاوتاني شنو هي هاد القضيه هادي كنطلب منك تمشي تشوف لا فيديو اللي كتهضر على لابليم البان تول. عندي في راه درت ديجا واحد لا فيديو عليها. دونك غنمشي نكليكي في هاد لو بوان هذا كيتسمى بوان ديريكتور. دونك كليكي فيه ونجليسي الت راه ديجا بارك عليها. جو في فيغ لا ميم شوز، غندير نفس الحاجه للجهه الاخرى. هاي وهنا غادي نشوف لا فورم اللي بغيت يعني. ها تشوف نقدر كتبقى ليك انت كيفاش بغيتي تشوف لا فورم ولا كيفاش كتشوف لا فورم. هاي الت انا بانت ليا هكا مزيانه. دونك سي بون ناخذ لوتي نوار ونصغر. كونترول موا ولا كونترول بلس. ابخي شنو عندنا؟ ابخي غادي نجيب التصويره ديالي، ها هي لا فوتو وغادي نحطها هنايا. دونك غادي نتبازا على هاد السيركل غوز هو اللي غادي يخدم ليا كوم ماسك، لان دابا غندير الماسك. كبرو شيفت وكنكليكي في لي كوان. من غير لي كوان نقدر نكليكي حتى هنا. غير في فوتوشوب الله يسهل عليكم ما ديروهاش، ما تكليكيش هنايا، كليكي في لي كوان في فوتوشوب سينو غاديفورمي. واخا تكليكي على شيفت كتوبليجي ليماج ديالك ولا اللوجيسيال كيكبر لك لا لارج ولا اوطون اون ميم طون، ما كديفورماش التصويره ديالك. دونك هنا هاد التصويره مسيليكسيونيها غادي نمشي نكليكي على شيفت ونكليكي على السيركل غوز اما ولاو بجوج مسيليكسيونين، وغنجي ندير اوبجي ماسك دي كريطاج كريي اي فوالا لو تو يجو ها ليماج ديالي. دونك الا بغيت نديبلاسيها ناخذ لوتي بلون هذا ونكليكي في ليماج بالضبط. هاي السيركل كيبقى يعني كيبقى لي الماسك ما كيتحركش ولكن كتحرك غير ليماج. هاي دونك ليماج عندنا هنايا الونفير
في الجهه الاخرى. علاش؟ حيت من بعد غندير نكريو هاد السيركل هادو. انا غنجيبو هنايا ديسبوزيسيون اوتون دروا بروميير بلان. دونك هنا غادي يغطي لي الفيزاج ديال لافام، وهادشي ما بغيناش. دونك خصني نرد ليماج ديالي من الجهه الاخرى. باش نديرها غادي ناخذ لوتي بلون الا كان ديجا ما خديتوش، وغنكليكي في ليماج. ها هي، ما تسيليكسيونيش كلشي، ماشي بلوتي نوار. الا درتي بلوتي نوار غتولي هضره وحده اخرى. الله يسهل عليكم. غادي ناخذ لوتي بلون. في هذا الكا هادي راه تقدر تاخذ لوتي نوار ويقدر يخدم، ولكن جو بريفير انك تاخذ لوتي بلون باش تعرف اش كدير. دونك انا خديت لوتي بلون، غادي نخلي الماسك في بلاصتو، ولكن غنشونجي غير لورينطاسيون ديال ليماج. فين غنمشي نعيط على، ولا جو في ابلي على الميغوار، لوتي ميغوار. فين غتلقى لوتي ميغوار؟ غتلقاه مع الغوطاسيون. غتكون الغوطاسيون اللي افيشي عندك، غتبقى بارك عليها تتبان الميغوار، وعاد نكليكي على الميغوار. ابخي غندوبل كليكي في الميغوار. ملي غندوبل كليكي في الميغوار دونك كيقول لك واش بغيتيها تشونجيها في هذا لو سونس هذا، او اوريزونتال، نو ماشي هو اللي بغيت، ولا بغيتي تشونجيها في الفيرتيكال، هو راه كيعطيك لو سونس. وقبل برك على لابيرسي باش يبان لك شنو كدير، برك عليه كوشيه. ابخي غدير اوكي. هاي ليماج دخلت للجهه الاخرى، ماشي مشكل. غادي نكليكي على لوتي بلون وغنديبلاسيه. فوالا تري بيان. دونك كتشوف انت بغيتي تكبرها شويه، خذ لوتي نوار شيفت ونكبرها شويه. سي بون شباب، جيسبر كو سي بون، جيسبر كو جيتي كلير. دونك جو في réduire un tout petit peu. الا ما كنتيش مابوني دونك جو تانفيت ابوني. ادعوك الى المشاركه في لاشين، تكليكي على اللايك، كان شي كومونتير ديروه، كان دي كيسيون انا معكم. دونك غادي نجاوبكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. شنو بقى لنا؟ لي فيزيوال الاخرين، لي فيزيوال الاخرين. دونك غنمشي نجيب لي فيزيوال. دونك هما هادو التصاور ديالي، غير بغيتكم تردوا البال واحد الحاجه راه ما درناهاش من الاول. شنو هي هاد الحاجه؟ نشوفوا التصاور ديالي، غادي نسيليكسيونيو التصاور. هنا ردوا البال كاينه واحد الكروه. هاد الكروه شنو كتقول؟ ان ليماج لي زيماج ديالي كاينين فيرتويالمون، سيتادير ان كاين غير الخيال ديالها، ماشي خيالها بهذا المعنى هذا اللي بغيت نقول. كاين غير لا بيرسو ديالها، غير لافيشاج، ما كايناش هي حقيقه، ما كايناش التصويره هنايا. سيتادير بمعنى اخر ما فهمناش واخا، بما معنى ان هاد الفيشي الا دابا درت ليه اونغيستريتو وصيفطتو عند شي حد فيكم ولا عند الكليان ولا صيفطتو يتطبع، التصاور ما غيطلعوش ليه، ما غيبانوش ليه التصاور، ما غيبانوش. دونك الا بغيتي التصاور يبانو خصني نسيليكسيونيهم بحال دابا هادشي اللي داير انا، نسيليكسيونيهم واحد بواحد شيفت، اولا نكليكي ونجليسي، ونجي هنا وندير انكوربوري. فين هي؟ هنا انكوربوري. شوفوا كيفاش غتشونجا لاسبي ديال الفيزيوال ديالكم، كيفاش غتشونجا التصويره ديالكم. شتيها؟ ما بقاتش الكروه. بار كونطر هنا باقا الكروه. علاش؟ حيت ما درتش انكوربوري. ها هي غتحيد الكروه. هنايا لا ميم شوز. غناخذ البلون ونكليكي في ليماج وندير انكوربوري. غنشوف هذه تري بيان. دونك دابا ليماج هاد الفيشي الا صيفطتو لاي واحد وحلو لي زيماج غيكونوا عنده. دونك الله يخليكم الا درتو كما درت انا، خديتو لي زيماج ديالكم وجليسيتيهم الفيشي ديالكم، خصكم ديروا انكوربوري. الا درتو اوفغير راه ما غاتحتاج ديروا انكوربوري، علاش؟ حيت غدير كونترول سي كونترول في الفيشي ديالك، راه ما غاتحتاجهاش. بون غنمشي نجيب هاد لي زيليمون ديالي ونحطهم هنا. دونك لو لوغو اون فا تريتي مي بلو تار. بغيتكم تبقاو معايا لان غتشوفوا لي زاستوس. دونك غتاخد سيركل، غتكراي سيركل شيفت اونغليسي. ما عندي لا كولور الاول ماشي مشكل، غنمشي نكليكي على اي كولور. اي كولور عطاني لك في الكونتور، عطاه ليا بحال هكا في الكونتور. غنجي لهنا هاو ونباسكولي لي كولور. ما عطاني والو، نكليكي يا سيدي هنايا، سيدي هنا نوار بلو. راه ما كيهمش، حيت من بعد غنوتيليزيه ماسك كلشي غيمشي، ما غيبقى لا فون لا كونتور، ما تخافوش. دونك شنو الفيزيوال اللي عندي ديال اليوغا هي هادي. غناخد هاد لافي ولا هاد لافام اللي كدير اليوغا، غنصغر ما كيهمنيش فين كاينه، وغنكليكي على شيفت. هو سيليكسيوني ونكليكي على شيفت ونمشي اوبجي ماسك ديكريتاج كريي. الله يسهل عليكم، الله يجازيكم بخير. عقلوا على لي راكورسي كلافي، حيت غيجيني صعيب من دوغينافون انا من بعد لي فيديو الاخرين اللي غادي يجيو، ملي غنفوت لي فيديو اللي ديال لابرونتيساج بور لي ديبيتون، ما نبقاش كل مره نبقى نقول لكم اوبجي هادي. نورمالمون نبقى نقول لكم غير لي راكورسي كلافي. ردوا معايا البال، بقاو تحفظوا لي راكورسي كلافي. اللي يجازيكم بخير. بون كريي. هاي بغيت نديبلاسيها ليماج هاي كيما العاده، لوتي بلون، ونديبلاسي الفيزيوال ديالي
الا كان هذا هو اللي كيهمني سي بون. بغيت نزيد غناخذ لو تي نوار وغنصغر الفيزيوال اون ديبلاس حتى نحصل على الريزلتا ريشيرشي اي سي بون. Après, la même chose pour les deux autres visuels. Donc, créer simple shift, on crée un simple cercle. وغادي ناخذ كالفيزيال هذا كبير شويه، ناخذ هذا المهم نجيب الفيزيال شيفت كنترول 7 ناخذ لو تي بلون نكليكي هنايا في هي اوتي نوار ها هو ونصغر حتى نحصل على الريزلتا ريشيرشي، حتى نحصل على داكشي اللي بغيت انايا. ناخذ لو تي نوار ديالي نكليكي على برا ونديبلاسي. ابخي عاوتاني السيركل شيفت نكري واحد السيركل شويه صغير وغناخذ لو ديرني فيزيوال نصغر الفيزيوال شويه نجيبو هنا تحت من السيركل. الا كان فوق من السيركل ديسبوزيسيون برومي بلون راه ما غيخدمش. هانتوما شوف ها هو ليماج هي كاينه من التحت، السيركل كاين من التحت. هكا الا درتي بحال هكا وسيليكسيونيتيهم بجوج ودرتي اوبجي ماسك ديكريطاج كريي راه ما غاديش يخدم. علاش؟ وكنطلب منكم تحبسوا الفيديو في الميساج. هانتوما شوف ماسك ديكريطاج كريي هنا عندك ميساج كيقول لك امبوسيبل. المهم الريزومي ديال التكست هذا كيقول لك امبوسيبل انك تكري ماسك ديكريطاج يعني ماسك. علاش؟ لان ليماج خصها تكون اون اريير بلون، خص تخاصي هو اللي يكون اون برومي بلون. دونك ديسبوزيسيون برومي بلون. ودابا عاد غنقدر نكري ماسك ديكريطاج سون بروبليم. تري بيان. كونترول بلس بور زومي، كونترول موان بور ديزومي. توج اسباس ما تطلقش منها وتديبلاسي بلا سوري. دونك انا غنمشي ناخذ تي بلون غنسيليكسيوني غنكليكي على برا باش ندي سيليكسيوني وعاد نعاود نسيليكسيوني نوار شيفت ونديزومي الشباب. فوالا سي تري تري بيان. تري بيان. كيسكي غاست دونك هنا الا رديتو البال الشباب صايبنا واحد الكونسيبسيون زوينه الكونسيبسيون ولكن سا سور با ما خارجاش لي زيماج ما عندهمش اون فالور. دونك باش نعطيهم هاد لا فالور هادي غنمشي نزيدهم شويه ديال لي زيفي. دونك غنسيليكسيوني لو بروميير سيركل دونك افي سبيسيال هيا اومبر بورتي وهنايا غادي ديرو الصون راه ديجا درتها انايا. غتعطي الديكالاج زيرو وغتعطي الديكالاج يكغيك زيرو وغتعطي لاتينياسيون 0.1 وغدير ابيرسي باش تشوف واش الريزلتا ريشيرشي هي ديك ولا لا وغدير اوكي. ابخي غنمشي للكونتور ها هو وغنعطيه 1.5 ونشوف. ما بغيتش النوار دونك غنمشي كليكي في الجون. ها هي في نيونسي كليكي في الجون ولا شوفوا نتوما شنو بغيتو. دونك الجون ما عطانيش. علاش ما عطانيش الجون؟ بورتون كنكليكي في الجون انا غنكليكي في شي كولور وحده اخرى الفير ما عطانيش. بور سامبل ريزون السبب بسيط الشباب حيت الجون عطيه للفون والنوار كاين في الكونتور. دونك غادي نباسكولي لي كولور هنايا. هانتوما شوف شتي الفون ما عندي ما ندير به. غادي نحيد انا هاد النوار حيت الكونتور تعطى داك الجون تعطى للفون. دونك انا رديتهم برومي بلون. غنمشي نابليكي لا ميم شوز على لي زوطخ. دونك غنجي نسيليكسيوني هاد ليماج بلوتي نوار ماشي بالبلون بلوتي نوار نكليكي ونمشي ندير افي. فعاود لي غندير سبيسيال اومبر بورتي هو راه كاين ديجا هنا غادي غير تعاود تابليكي شتي ونعاود ندير لا ميم شوز. دونك الجون ها هو راه خدا نفس لا فالور اللي ما كانش خداها. غادي نكليكي هنا 1.5. تري بيان. لو تروازيام اون فا فير باغاي. دونك افي ابليكي 1.5 ديريكتوم بلا ما نعطيه الجون هو غيعطيه لي راه ديجا واخد. كلير الشباب؟ الا ما جاوكش لي فيزيوال واحد فوق واحد كما بغيتي انت دونك غتسيليكسيوني الفيزيوال اللي بغيتي دير بوطون دروا ديسبوزيسيون وشوف انت واش بغيتي برومي بلون اون افون اون اريير بلون. دونك على حساب لي زيليمون اللي كاينين هنا. ابخي شنو بقى لنا التكست نورمالمون غادي تكتبوه وغتسونجيو ليه لا بوليس. انا ديجا غناخذ هذا ديجا كاين بلا ما نضيعو الوقت لان ما عندناش الوقت. بوطون دروا ديسبوزيسيون برومي بلون انا درت الت باش ديبليكيت كلشي. وهنايا نقدر نشونجي بوزيسيونمون ديال لي فيزيوال باش نخلي شويه د لا بلاص لو تكست ديالي. ها هو الشباب ونحط التكست ديالي هنايا
غيان لي ديفيسيل. لي بوليس شونجيتهم بالعاني، ما عنديش نفس لا بوليس نفس لا تيبو. دونك باش بوغ ابلي باش نعيط بالدارجه ديالنا، باش نجيب نافيشي في لا باليت تكست. دونك فونيتر تكست كاركتير، هي راه ديجا كاينه هنا، هي كونترول تي. هانتوما شوفوا هنايا عندي امباكت وهنايا عندي جيل 100 امباكت. تقدر تشونجي لي بوليس دير اي بوليس بغيتي نتايا. شنو بقى لينا؟ بقات لينا لا كولور. دونك غنسيليكسيوني هذا اللي بلو، بغيت نخليه ما بغيتش راه غنمشي نسيليكسيوني الجون. ها هو تعطى لي الكونتور. دونك غادي نشونجي، غنقول ليه عطيه لي الفون، غنحيد هذا نافيشي الفون. ها هو ونقص انايا من هنا في هاد الكادر، نخلي داك البلو اللي كان عندي ديك السيون. بغيت تشونجي غنشونجي ماشي مشكل. باش نديفيرونسيو عندي هنا الجون وهنا السيون مزيان. اللوغو لا الغيس لو لوغو، شوفوا معايا مزيان. غنديبليكي هاد اللوغو باش تشوفوا الريزلت. نوتر شير لوغو. دونك اللوغو الى زوميت شوف اليوم بيكسل. انا بغيتو يولي فيكتوريال. باش يكون فيكتوريال غادي نسيليكسيوني اللوغو ديالي وغنجي هنايا. ما كليكيش على لو بوطون فيكتوريزي ليماج، مي غادي نكليكي على هاد لا ليست هادي وتخرج لي انا واحد الفنان. هاد الاولانيين خاصين بلي زيماج، هادو زيماج اللي درنا ديال الفيتنس. وهاد الاخرانيين هما اللي خاصين نورمالمون بلي لوغو بشي حاجه اللي بغيتي تكون فريمون تخاصي، سيرتو لي لوغو. غنجي كليكي على لوغو نوار بلون وشوف الريزلتا، كليكي على اسكيس شوف الريزلتا، تشوف واحد فهادو غادي يعطيك الريزلتا ريشيرشي. في لي بيغ دي كا الا كان واحد اللوغو بغيتي خصك ضروري داك اللوغو ما عندكش كي دير ليه، ما صدقوش ليك هاد لا ميثود هادي، راه خصك تعاودو. الا كان بوسيبل ملي كنقول خصك تعاودو راه في الحاجه اللي ممكنه، ما ممكناش راه تقول لي راه ما عنديش كي ندير ليك. المهم دونك غتاخد اللوغو ديالك وغدير لوغو نوار بلون. ها هو عطا لي نوار بلون وغادي نفيريفي. غنزومي غنشوف. شوف انا زوميت بزاف، شفت التصويره كي كتبان نات. علاش؟ لانه ولا دابا تخاصم. شوف هنايا ها هو اللوغو هذا القديم شتي كيداير بيكسيليزي. كنسيبريمي هنا في هاد الكا هادي باقي ما نقدرش نيوتيليزي اللوغو. دونك شنو غندير؟ غنمشي نكليكي في هاد لو بوطون هذا ديكومبوزي. ها هو هنا رديتو سو فورم دو تراس هاي وغنسيبريمي هاد الفون. انا كليكيت فيه وجريتو سيبريمي. هنا كيبان لي النوار ومعاه البلون هنايا. دونك البلون سيبريميتو في هذيك مزيان. غنجي هنا غادي ناخذ لوتي سيليكسيون ديريكت وغنسيليكسيوني هذا ونسيبريميهم. هنا عندي النوار غنزومي. دونك كونترول بليس ونكليكي هنايا على البلون ونسيبريمي تو زيسباس ونديبلاسا ونكليكي هنايا. لا كولور روز دونك غنسيليكسيوني وغنمشي نكليكي على السيون. دونك باش نافيشي السيون سوا غنكليكي في نيونسي ولا هنايا نيت في كولور. كولور غادي يعطيك بحال هكا. دونك غتكليكي غديفلوبي هادي وغتجي لهنايا تكليكي هنا وتقول لي بغيت لي فالور اون سي ام جي ام. وغادي لا فالور ديال نوار نعطيها زيرو ونمشي لا فالور ديال الماجونتا. هذا قلت لكم قبيله السيون باردون الماجونتا. دونك طلع لا فالور ديالو هاي 100%. غنسيليكسيوني هذا تا هو غادي نعطيه لا ميم شوز. دونك فعاود لي غنمشي ندير لي ميم اوبيراسيون. غناخذ لوتي بيبيت ها هو ونكليكي هنا سي بون. وهنا غادي نقص واحد شويه على حساب الموديل اللي عندي. الا كنت باغي هو النيت راه غنمشي نسيليكسيوني هو النيت. مي انا كان خدامين على شي حاجه اللي باقي ما عندناش منها جوج، ما عندناش اختها باش ناخذ لنا لي كولور. دونك هنا حتى هو ماجونتا غناخذ البيبيت وغنكليكي هنا ناخذ نوار كليكي. الا كان ليليمون ديالي ماشي جروبي سيباري سيتادير ان كل اليمون بوحدو بحال هكا. هو كل اليمون بوحدو كونترول زد غتكليكي وغتجليسي حتى تسيليكسيوني كلشي. غدير اوبجي اسوسي من بعد ولا اوبجي واحد شيفت
غنصغرو ونحطو في لومبلاسمون اللي بغيت. يعني هو جاني اون ارير بلون ديسبوزيسيون، راه باقي سيليكسيوني ليماج، سينو الا ما كانش مسيليكسيوني بحال هكا هنا ولات هضره واحده اخرى. هنا غضطر تاخذ هذا الفيزيوال هذا، تكليكي على هذا لوبجي هذا وتكليكي على ليماج، غدير بوطون دغوا وغدير ديسبوزيسيون ارير بلون. فوالا هنا غنديبلاسي ونحطو فين بغيت. نشوف هنا ليليمون ديالنا كي داير. نوتريسيون غنصغرها، ونجيب اللوغو ديالي نحطو لتحت ونصغرو شويه. وها هو ليليمون ديالنا. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا اللوغو هذا وهذا اللوغو، تكونوا استفدتوا من هذا الكور هذا. الكور الجاي ان شاء الله غادي يكون على الكرياسيون ديال بوشيت سي دي ميل. لو بروميير غادي يكون بالفرونسي، الثاني هو اللي غيكون بالعربيه ان شاء الله الرحمن الرحيم. الا كان عندكم شي تساؤل طرحوه. كنتي ما ابونيش انا كنقول لك لاخر مره تابونا قبل ما تكيتي، كليكي على اللايك وما تنساش كليكي على لاكلوش. الى ذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.